وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. ما هي همزات الشياطين؟ وكيف يحضر الشياطين في مجالسنا؟ عند البحث في آيات المصحف عن معنى كلمة همزات نجد آية تقول: ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. فالآية الأولى جمعت الهمزة واللمز، وعند البحث في معاجم اللغة لا يمكنك أن تستنبط أي فرق حقيقي بينهما، بما فيهم معجم مقاييس اللغة، فالكل في حيرة وضياع عن المعنى الدقيق. لكن بما أن الآية الأولى جمعت الهمزة واللمزة على هذا النحو، فلا بد أن بينهما تشابها، وخاصة أن الاختلاف بينهما هو فقط في حرف واحد، حيث تبتدئ إحداهما بحرف الهاء والثانية بحرف اللام. من هنا نجد أن معجم مقاييس اللغة مثلا فسر كليهما بأنه شخص يعيب على الناس، أي عياب، أي ينتقد عيوبهم ونحو ذلك. لكن في المقابل من المستحيل أن تكون الكلمتان كلاهما بمعنى واحد. والمصحف شرح معنى اللمز في الآية التالية: الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم. فالمنافقون كانوا يسخرون من المتطوعين في توزيع أموال الزكاة على المستحقين لها. وبما أن السخرية في المصحف مشتركة مع فعل التسخير بجذر لغوي واحد، أي من مثل تسخير الشمس والقمر لنا وسخر لكم الشمس والقمر، فبهذا تكون السخرية في القرآن تصدر ممن يرى نفسه في مكانة أعلى من الشخص الذي يسخر منه. وبما أن السخرية ارتبطت بالاستهزاء في بعض المواضع، فلا بد أن نفهم الاستهزاء لنطمئن إلى أن فهمنا العام سليم. وبعد البحث يتبين أن الاستهزاء هو إظهار الاحترام لشخص في الظاهر، بينما في الباطن فيضحك منه ويتسلى ويتلاعب به. فما الفرق بينه وبين السخرية؟ مع أن معجم مقاييس اللغة يعتبرهما شيئا واحدا، إلا أن المصحف كعادته يبهرنا بدقته في التفريق بين المصطلحات، حيث نجد أن السخرية فيه تكون صريحة معلنة في وجه من تتم السخرية منه. أما الاستهزاء فالأصل فيه أن يكون ضمنيا: فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. هذه الآية تؤكد أن السخرية هي أمر ظاهر، لذلك ارتبط بالضحك، فهم يسخرون من المؤمنين حيث تراهم ضاحكين فتعرف أنهم يسخرون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. كذلك هنا لو كانت سخرية قوم نوح باطنية غير ظاهرة لما استطاع نوح أن يدركها، وبالتالي أن يرد عليها بسخرية مماثلة. بينما قارن السخرية الظاهرة بالاستهزاء الباطن الخفي في الآيات التالية: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا. فموسى لم يتكلم بكلام ظاهره السخرية من قومه أبدا، بل تكلم بكلام جدي إلى أبعد الحدود. ومع ذلك وضع قومه احتمالية أن يكون موسى مريدا للاستهزاء بهم في باطنه، وذلك لأن الاستهزاء أمر باطني بعكس السخرية التي لم يسأل أحد أحدا في المصحف أتتخذنا سخريا، لأن السخرية لو حدثت فهي واضحة علنية صريحة لا تحتاج إلى سؤال ولا شك فيها. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ولا تتخذوا آيات الله هزوا. كذلك هنا في الظاهر ليس هناك أي أجواء للسخرية، ولكن أن يعمد بعض الناس إلى استخدام أحكام شرعية في الظاهر وفي باطنهم أهداف شريرة، فهذا يعتبر استهزاء بآيات الله. أي بدلا من أن يصرح الزوج بعداوته للزوجة
وبأنه يكرهها ويريد إيذاءها، تجده يبقيها على ذمته ولا يطلقها، ليس لأنه يحبها ويحب الخير لها، بل لأنه يكرهها، فهو يريد منعها من الزواج بغيره فقط، وذلك لإيذائها. لكن لو سأله أحد ما لماذا تفعل ذلك، فهو لا يصرح عندئذ بعداوته لها، وإنما يقول أنه ينفذ حكما شرعيا لا أكثر. فالتمسك بأحكام شرعية في الظاهر مع نية إيذاء الناس ظلما في الباطن إنما هو استهزاء بآيات الله، وويل لمن يفعل ذلك من الله، حيث ينتظره العذاب الشديد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. هذه الآية جمعت الاستهزاء والسخرية معا، مما يؤكد على اختلاف كل منهما عن الآخر، ومع ذلك اللغويون يعتبرونهما شيئا واحدا للأسف. الآية تذكر أن الجماعات التي كانت تستهزئ بالرسل تم توجيه نوعية معينة من العقاب للذين سخروا منهم تحديدا، أي أن جميع أفراد تلك الجماعة كانوا مستهزئين في باطنهم، ولكن بعضهم عبر عن استهزاءه بشكل علني صريح فسمي ساخرا. عندئذ وقعت نوعية معينة من العقاب عليه وعلى أمثاله، لأن جريمتهم أكبر من الذين لم يعلنوا. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. وهنا أيضا بما أن المنافقين معروفون بإضمارهم لشيء في باطنهم وإظهارهم ما هو عكسه أمام الناس، فكان من الطبيعي أن يظهروا للمؤمنين هنا بأنهم مؤمنين مثلهم، بينما في باطنهم فهم يستهزئون بدينهم. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. وهذه الآية أيضا ربطت الاستهزاء باللعب ونحوه، لأن المستهزئ يتكلم كلاما جديا في الظاهر، بينما في باطنه فهو يتسلى ويلعب. أي كمثال مبسط، تخيل أنك تقول لشخص معلومة هامة عن الدين أو عن غيره، فيجيبك ذلك الشخص بقوله آه طبعا طبعا، ثم يدير وجهه ويبتسم بينه وبين نفسه ساخرا. فهذا هو الاستهزاء، لذلك هو مرتبط باللعب وبما يخفيه المرء في باطنه. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. وهنا الذين كفروا ينطقون بعبارة ليس في ظاهرها سخرية واضحة، بل على العكس هي توحي بأنهم يستفهمون ببراءة عن هوية النبي، أي وكأنهم يريدون التعرف عليه لا أكثر. ولكن عبارتهم ذاتها عندما يسمعها أفراد جماعتهم يجدون فيها ما يمكنهم الارتكاز عليه ليفهموها فهما معاكسا، فيبتسموا بشكل خفي فيما بينهم ويتغامزون، لأن صيغة الاستفهام ذاتها يمكنك أن تقصد بها الاستفهام البريء، ويمكنك أن تقصد بها الاستهزاء، والفرق يكمن في حركات الجسد المرافقة للعبارة أو نبرة الصوت المرافقة، أو أن تنطق العبارة بشكل جدي كامل أمام المؤمنين، ثم تدير وجهك إلى من معك في جماعتك وتغمزهم بعينك أو تبتسم ابتسامة خفية، فتقلب المعنى بذلك إلى نقيضه. وهذا أسلوب المنافقين الذين يبطنون الكفر في أعماقهم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا، كذلك هنا الفكرة ذاتها، ولذلك اعتمدوا على صيغة الاستفهام أيضا. وهذا التكرار لصيغة الاستفهام والتركيز عليها إنما هو للتأكيد على دقة الفكرة ودقة تفاصيلها. فالمصحف أفضل مرجع في علم النفس وفي علم الاجتماع. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وهنا أيضا يتكلم هؤلاء المنافقون
بكلام جدي في الظاهر أمام المؤمنين، بينما هم يبطنون غيره، وبهذا يرون في ذلك تسلية ولعبا، وهدفهم من ذلك هو الاستهزاء بالمؤمنين وبعقائدهم. الآن نعود إلى آية سابقة بعد أن فهمنا الفرق بين السخرية والاستهزاء. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات، والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم. والسؤال الآن: هؤلاء المنافقون الذين كانوا يسخرون من المتطوعين، كيف كانت وسيلتهم في تلك السخرية؟ والجواب هو أنهم كانوا ينتقدون المتطوعين في نقطتين: أولا، أنهم يعملون تطوعا دون أجر مالي. ثانيا، أنهم فقراء لا يملكون ما يقدمونه إلا جهدهم. وكانوا يفسرون بالتالي عملهم في الصدقات بأن سببه الوحيد أنهم عاطلون عن العمل، ولو أنهم وجدوا عملا أفضل لعملوا فيه، ولكنهم لم يجدوا سوى التطوع، ولو لم يكونوا أناسا فاشلين لما عملوا من غير أجر. هذا السيناريو هو الوحيد المتصور، لأنه يعتمد على النقاط المذكورة في الآية، وبالتالي يكون معنى الفعل يلمزون أي أنهم يفسرون أفعال الناس تفسيرا قبيحا ومن غير أي مبرر. ففي هذه الآية هم فسروا تطوع المتطوعين بأن سببه هو فشلهم في الحياة وفقرهم، بينما كان يمكنهم أن يفسروا تطوعهم بأنه عمل عظيم لمساعدة الدولة الإسلامية في إيصال المال للمحتاجين، أي من أجل إرضاء الله في النهاية. ولكنهم اختاروا التفسير السيء، وأيضا من غير أي سبب يدفعهم إلى هذا التفسير، أي لم يروا من المتطوعين أي شيء سيء، ولكن نفسيتهم القذرة دفعتهم إلى اختيار التفسير السيء هذا. وما يؤكد أن هذا هو معنى اللمز هو الآية التالية: ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا، وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. فالتفسير الوحيد لمعنى أن يلمزوا النبي في الصدقات هو أن يتهموه بسوء الأمانة، أي بدلا من أن يفسروا أسلوب النبي في توزيع الصدقات بأنه مبني على وحي من عند الله، لجأوا إلى التفسير السيء، وهو التشكيك بأمانته أو بعدله ونحو ذلك، حيث لم يكن هناك أي مبرر ليختاروا هذا التفسير القبيح. فإذا كان هذا هو معنى اللمز، فما هو معنى الهمز؟ كما قلنا في بداية الحلقة، لا بد أن يكون بينهما تشابها كبيرا، وفي الوقت ذاته فرقا دقيقا. وهنا نجد الآية تقول: هماز مشاء بنميم، حيث أثبتت ارتباطا عند هذا الشخص بين كونه همازا وبين كونه مشاء بنميم. فأما النميمة فبعد البحث العميق في معاجم اللغة يتبين لك أنها نقل الأخبار الواقعية، ولكن بنية إيذاء المجتمع، أي من مثل الذي يسمع شخصا يتكلم ضد شخص في غيابه، فينقل المستمع الكلام كما هو إلى الشخص الغائب، وذلك لكي يغضبه ويدفعه إلى الانتقام، فتحدث الكوارث في المجتمع. إذا بما أن النمام ينقل أخبارا حقيقية، وبما أن الهماز قريب من اللماز ولكن مع فارق، وبما أن اللماز يعيب على الناس بواسطة تفسير أفعالهم تفسيرات سيئة غير واقعية كنوع من الافتراء، فيكون بذلك الهماز يعيب على الناس أيضا، ولكن بواسطة استناده على عيوب حقيقية لديهم، حيث تكمن جريمته في أنه لا تجوز السخرية من هذه العيوب لأنها غير مخزية في الواقع، وإنما هي نتيجة ظروف اختارها الله لعباده. نعود الآن إلى الآية الأولى في هذه الحلقة: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فبناء على فهمنا للفعل همز، أصبح واضحا أن معنى الآية هو أن الذين يتتبعون عيوب الناس لا يبرر عملهم هذا كون هذه العيوب
موجودة في الواقع، لأن من يتتبع العيوب ويركز عليها هو شيطان حقيقي. فلو أن بعض شياطين الإنس حضروا مجلس النبي مع صحابته وانشغلوا بعيوب الموجودين بدلا من الانتفاع بحديث النبي حول شؤون الدنيا والآخرة، فسيكون هذا حتما أمرا مؤلما لنفسية النبي، فتم أمره بالاستعاذة من لسانهم، وخاصة لو أنهم حضروا مجلسا. فتخيل لو أن شياطين الإنس هؤلاء حضروا مجلس النبي مع الصحابة وأخذوا ينتقدون لباس الفقراء من الحاضرين أو نحو ذلك، فكم سيؤلم هذا النبي، وكم سينقلب الهدف من المجلس رأسا على عقب. فبدلا من مجلس مليء بالروحانيات وبالعلوم الدينية والدنيوية، يصبح المجلس مجلس تفاوت طبقي وتمييز عنصري وأنفاس شيطانية. فكل من يختار هذا الطريق من البشر إنما هو شيطان حقيقي. لكن ما الذي يدل على أن الشياطين في هذه الآية المقصود بهم شياطين الإنس، على الرغم من أن الأصل في المصحف هو أن تكون كلمة الشياطين تعني شياطين الجن الذين اتبعوا إبليس في طريق الشر؟ الدليل الأول هو السياق، فالآيات التي قبل هاتين الآيتين والآيات التي بعدهما كلها تشير إلى البشر الأشرار وليس إلى الجن الأشرار. ثانيا، استحالة أن ينطبق المعنى على شياطين الجن، فلا يمكن أن يستعيذ النبي من أن تتبع شياطين الجن عيوبه من فقر أو نحو ذلك. فهل النبي ستؤثر فيه هكذا أمور شخصية سخيفة؟ ومن أين تأتي؟ من الجن؟ وما الذي سيوصلها إليه من الجن؟ ثالثا، فصل همز الشياطين عن حضورهم يؤكد الاستحالة أيضا، فلو أن النبي يستعيذ في الآية الأولى من أن تصله سخرية الشياطين منه بالكلام، على افتراض أنها تصله وعلى افتراض أن شيئا كهذا يحزن النبي، فما معنى عندئذ أن يستعيذ في الآية الثانية من حضورهم؟ أي إن كانوا من على بعد يوصلون إليه سخريتهم ومحاولتهم لتدمير معنوياته، فلو حضروا مجلس النبي فما هو الفرق؟ لا شيء طبعا، ولا معنى سيكون عندئذ للآيات. فما بالك أنه من المستحيل أن يؤثر في النبي سخرية شياطين الجن من فقره مثلا، على افتراض أنه كان فقيرا، أو حتى سخريتهم من أي نقيصة مفترضة لديه. أن يتأثر النبي بذلك هو المستحيل بعينه. لذلك فالشياطين المذكورة في هاتين الآيتين تحديدا هم من شياطين الإنس حتما ويقينا. وفي هذا تحذير خطير لكل الناس اليوم من أن يهمزوا أو يلمزوا أحدا، لأن المصحف سيصفهم عندئذ بأنهم شياطين حرفيا وليس مجازا. فكل من يسخر من الناس جزاؤه جهنم لا محالة، إلا أن يتوب قبل موته، ولا أحد يعلم متى يفاجئه الموت. وقضية أن يسخر أناس من أناس فهذا مرض ينتشر أكثر ما ينتشر في البلاد العربية، فحذاري من هذا الواقع القبيح، والذي هو واحد من أسباب فشل الشعوب العربية في منافسة الأمم الأخرى، لأن أفعال العرب اليوم في أكثرها معادية لله، وهم يدعون محبته ويصلون له كل يوم. فإذا صادفت من يسخر من الناس سواء همزا أم لمزا ووصفته أنت بالشيطان، فأنت لم تظلمه بذلك أبدا، بل شيطان الإنس أخطر من شيطان الجن بمراحل كثيرة، لأن شيطان الجن لا يمكنه أن يسمع المبتلى كلمات تدمر معنوياته، فليس هناك من تواصل بينه وبينه. لكن شيطان الإنس يستطيع نطق كلمات السخرية، ويستطيع رفع صوته بها أيضا، ويستطيع حث مجموعة من الناس لتؤيده في سخريته هذه، فيكون عمله أبلغ أثرا بكثير في تدمير الناس أصحاب الابتلاء، فهو يزيد ابتلاءهم ابتلاء، وذلك لشدة حقارته
ولشدة الشر الذي يتنفسه هذا الشيطان الساخر، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. الدليل الرابع هو هذه الآية، حيث أتت بعد آية الشياطين على الفور، وفيها كلمة أحدهم العائدة على الشياطين، فلا يمكن أن يكونوا إلا من البشر. الأكثر من ذلك أنه أتى بعدها بآيتين ما يلي: إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. فهؤلاء الشياطين كانوا حرفيا يسخرون من المؤمنين وكانوا يضحكون منهم. كل ذلك يؤكد أنهم شياطين الإنس، ولكنهم متساوون في حجم الجريمة مع الشياطين الأصلية، أي شياطين الجن أتباع إبليس. الدليل الخامس: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. فهذه آية واضحة في وجود شياطين الإنس تماما كما أن هناك شياطين الجن. إذن كخلاصة لهذه الحلقة نقول أن اللمز هو أن تعيب على شخص أشياء ليست فيه، والهمز أن تعيب عليه أشياء هي فيه، والسخرية هي أن تعيب على شخص علنا وصراحة وفي وجهه، والاستهزاء هو أن تسخر من شخص في باطنك بينما تظهر احترامه في الظاهر. والحمد لله رب العالمين.